السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديدة وحصة جديدة. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا لاباج 79 79 الايمان من الكتاب ديال ميز ابرونتيساج اون فرونسي ديال الكاتريام اني. اليوم عندنا تكست. هاد التكست هذا لوبجيكتيف ديالو ولا الهدف ديالو لير اي كومبروندر ان تكست انفورماتيف، يعني نقراو ونفهموا واحد التكست تيعطينا معلومات على اي حاجه كيف ما بغيت تكون. دونك لو تكست لو تيتر تاعو العنوان لي لوازير دوجوردي. لي لوازير دوجوردي، هوايات اليوم. لي لوازير هما الهوايات اليوم، زعما الهوايات الجديده اللي كاين الان، ماشي اليوم كنقصدوا به زعما اليوم وانما الان الحاضر. quand les gens ont du temps libre, que font-ils? Ils sortent. Ils rendent visite à leur famille ou à des amis. Ils vont au restaurant ou au cinéma. Beaucoup de lieux sont consacrés. sont consacrés. consacrés مخصصة. مخصصة ولا بحال هكا خاصة au loisir. Donc, quand les gens ont du temps libre، يعني ملي تيكونوا الناس لي جون هما الناس تيكون عندهم وقت فراغ. لو طون ليبر ديجا قلتها لكم في الفيديو اللي قبل، لو طون ليبر هو الوقت الفراغ. كو فونتيل، ماذا يفعلون؟ شنو تيديروا؟ ils sortent، يخرجون. ils rendent visite à leur famille ou à des amis، يعني تيمشيو يزوروا لا فامي العائله تاعهم ولا دي زامي ولا الاصدقاء ديالهم. ils vont au restaurant ou au cinéma، يعني تيمشيو لي ريستو ولا تيمشيو للسينما. يعني هنا كنتسائلوا في وقت اوقات الفراغ شنو تيديروا الناس. beaucoup de lieux sont هاد الكلمه هادي زقا معايا sont consacrés. sont consacrés يعني بزاف تاع البلايص الاماكن مخصصه للهوايات. consacrés. on trouve des bibliothèques. bibliothèques هما المكتبات. نجد المكتبات. des salles de spectacle, du club et des stades، يعني كاينين قاعات العاب، كاينين النوادي. الكلوب هو النادي. النادي. دي ستاد الملاعب، حيت كاين كيمشي شي ملعب ويلعبوا فيه سواء الكبار ولا الصغار. انا ما تنهضروش على الصغار فقط، على الكبار والصغار. le dimanche les gens aiment beaucoup marcher dans la nature, à la campagne ou sur la plage au bord de la mer. le dimanche يعني نهار الحد هو وقت الفراغ تاع الناس. les gens aiment، الناس يحبون كثيرا. beaucoup aiment beaucoup، يحبون كثيرا. شنو؟ marcher dans la nature، زعما يتمشاو في الطبيعة. la nature هي الطبيعة. à la campagne زعما يمشيو للقرية، يمشيو للبادية العروبية هي la campagne. ou sur la plage بحال دابا هاد النساء هادو sur la plage يعني تيتمشاو على الشاطئ. au bord de la mer في جنب البحر. bord de la mer جنب البحر كما تنقولوا بالدارجة، جنب البحر اللي هي au bord de la mer. زوينين هاد لي فراز ياخدوهم الوليدات بساط. donc quand ils restent chez eux، quand elles restent chez eux، ils préfèrent faire du bricolage, lire ou regarder des émissions télévisées. quand elles restent chez eux يعني ملي تيبقاو في ديورهم، يعني ما تيخرجوش. شي واحد ما خرجش، ما مشات لشي بلاصه، تيجلسي في الدار. ils préfèrent، يفضلون faire ماذا؟ دو بريكولاج. البريكولاج يعني مثلا كيصوبوا شي حاجه، تيصلحوا شي حاجه في الدار، تيصوبوا مثلا شي كيصوبوا. البريكولاج كنقولوا حتى حنا بالدارجه نقولوا البريكولاج، تيبداو يبريكوليو بحال الاعمال اليدويه بحال هكا. ليغ القراءه، كاين اللي كتعجبو القراءه يقرا قصص كتب اي حاجه. او regarder des émissions télévisées ولا يتفرج في برامج تلفزيونيه. كاين اللي تعجبو يجلس ويتفرج في التلفازه، يتفرج في البرامج. انا في صغري كنت هكاك، انا في صغري كنت كنتفرج في التلفازه بزاف، كنت كنتفرج ديك الساعه ما كان لا تليفون لا والو. كان كيعجبوني ديك الساعتين البرامج الوثائقيه بحال هادشي كيجي دابا في ناشيونال جيوغرافي، كان كيعجبني نتفرج فيه. ولو ما كتعاودي علينا حنا المهم لي زونفون
les enfants ont aussi des activités extra scolaires. يعني الاطفال هنا كنا كنهضروا على اللي جو على الناس الكبار، هنا دابا على لي زونفون على الاطفال ont aussi des activités extra scolaires، يعني عندهم هما انشطه موازيه، يعني من غير المدرسه عندهم انشطه موازيه للمدرسه. après l'école يعني بعد المدرسه ou le mercredi après-midi، يا اما نهار من بعد المدرسه ولا لو ميركودي نهار الاربعاء في العشيه، حيت كاين الاغلبيه عنده الاربعاء العشيه ما خدامينش ما تيقراوش. ils font souvent du sport، jouent d'un instrument de musique ou pratiquent la lecture dans des ou bien dans les bibliothèques. هنا الاطفال شنو تيديروا؟ يا اما تيديروا دو سبور شي رياضه، جو دان انسترومون دو ميوزيك، ولا كاين اللي عنده شي آلة تيعزف عليها، يا بيانو يا الكمان يا الدربوكه يا العود يا الطريجه اي حاجه، المهم كاين اللي كتعجبو يعزف على الطبله، على المهم يعزف كيف ما على الغلاقه ديال جميله، المهم تعجبو يدير داكشي كتعجبو الميوزيك. او براتيك لا ليكتور، وكاين اللي كيقرا، كاين اللي كيعجبو يقرا يكون عنده الكتب والقصص دون لي بيبليوتيك في المكتبات، كاين اللي كيمشي للمكتبه يقرا فيها. اذا كاين بزاف تاع الهوايات لا الناس الكبار ولا الصغار. observe les photos que vois-tu، اذا ماذا تلاحظ في الصور؟ كما ديما تنبداو ب جو فوا، الناس اللي معايا ديما راه صافي عارفين جو فوا، هذه اسهل حاجه ممكن نقولها، ماشي هذا هو الجواب فقط اللي كاين بزاف الاجوبه. انا علاش كنقول لكم هاد جو فوا حيت هي اللي ساهله، حيت كنهضروا دابا مع الوليدات اللي باقي ضعاف شي شويش وصعيب عليهم يصاوبوا فراس كبيره. جو فوا دي ليفر، كتب، فعلا كاينين كتب، هما فين هما كتب. دونك جو فوا دي ليفر، اون بيبليوتيك مكتبه، يقدر نقول جو فوا دي ليفر جو فوا اون بيبليوتيك، ولا نقول جو فوا دي ليفر دون اون بيبليوتيك، هادي كاع فراز زعما راني جمعتها وراني واعر. جو فوا دي ليفر دون اون بيبليوتيك، جمعتي هادو كاع انت قلتي واحد لا فراز على مزيناتها بحالك. اون بلاج، جو فوا اون بلاج شاطئ. جو فوا دي جون او بور دو لا مير، يعني تنشوف شي ناس جنب البحر. جو فوا دي جون au bord de la mer. C'est bon? 2. Que font les gens pendant leur temps libre le dimanche؟ مثلا انا ما فهمتش هذا السؤال، شتي هاد لو ديمونش هادي هي لا تبين لي الجواب، ماشي لو ديمونش في التكست. يعني شنو؟ اقول يا راسي زعما الناس اشنو تدير في لو ديمونش في نهار الحد؟ راه الجواب قدامه، شتي الا مشيتي للتكست بانت لك لو ديمونش، داكشي اللي قدامه هو الجواب. انا كنعطيكم تقنيات، اما هو من الاحسن نكون نفهم. دونك لي جون ام لو ديمونش، حنا دابا تنهضروا على نهار الحد. لي جون ام مارشي دون لا ناتور à la campagne ou au bord de la mer، يعني الناس تعجبهم يتمشاو في الطبيعه في العروبيه ولا في جنب البحر. كوش سو كي دي دون لو تكست، فوالا عندنا 3 ديال لي فراز شنو هما اللي تقالوا في لو تكست، اللي تقالوا في لو تكست، اللي ما تقالوش في لو تكست ما نقولوهاش. Les gens aiment marcher dans les rues. Les gens aiment marcher dans la nature. Les gens aiment marcher au bord de la mer. هاد les gens aiment marcher كاينه، ولكن بقات في هاد الشيء واش dans les rues dans la nature ولا au bord de la mer. واخا انا ما فهمتش المعنى تاع هاد لي فراس، مثلا انا ما فهمتش اش غندير، نمشي للتكست بانت ليا لي رue غندير علامه هنا، ما بانتش ليا ما نديرش علامه، بانت ليا دون لا ناتور ندير ليها علامه، وهكذا. هادو تقنيات حتى الانسان ما فهمش ولكن ما يضيعش عليه الفرصه، الا ما فهمش اليوم يفهم غدا، ما فهمش غدا يفهم بعدو، حنا شويه علينا. دونك لي فراز اللي كاينين في التكست هما هاد الزوج، دون لا ناتور يعني الناس كتمشى في الطبيعه، ولا او بور دو لا مير. شناهي او بور دو لا مير؟ جنب البحر. تري بيان، الرضا. 4. écrit les lieux consacrés au loisir، اييه الاماكن هاد كونساكري غتعقلوا عليها، حيت شحال من مره وانا تنقرا التكست دابا ما باش تخرج لي مقاده، هادي كونساكري سيروا الهنيشان شفتوها، يعني الاماكن المخصصه للهوايات مذكورين تمايا. دونك هما لي بيبليوتيك المكتبات، دي سال دو سبيكتاكل، دي كلوب اي دي كلوب، كنقولوا كلوب في الحقيقه تنقولوا كلوب، اي دي ستاد. هادو هما الاماكن اللي قلنا مخصصه للهوايات، بعض الاماكن بالحقيقه. 5. فوالا quel nom est donné au loisir des enfants. دونك في النص الهوايات ديال الاطفال عطيناهم واحد السميه في التكست، شنو هي هذا الاسم هذا؟
فوالا ديزاكتيفيتي اكسترا سكولير هي كاينه في الفقره الاخيره، السطر الاول في الفقره الاخيره. قلنا الانشطه الموازيه، بحال قلنا الانشطه الموازيه. 6 écrit de loisir de ton choix. هنايا غنكتبوا زوج تاع الهوايات من الاختيار ديالنا حنا، ماشي من النص، من الاختيار ديالنا. انا مثلا انا عطيتكم هنا شي اختيارات، كاينه فوتبول، لا بانتور، لا مارش، لا ليكتور. زعما كاينه فوتبول كره، حيت الاغلبيه تبارك الله ديال الوليدات تعجبهم يلعبوا كره. لا بانتور الرسم والتلوين. لا مارش كاين اللي كيتعجبو يتمشى، يخرج يتمشى. لا ليكتور كاين اللي تعجبو القراءه، يقرا قصص، يقرا كتب. لا سيت لي لوازير. هنايا في هاد السته ديروا اللي عجبكم، هما زوج ديال الاختيارات من اختياركم. انا عطيتكم اللي ما عرفش مثلا الكلمات شنو هما، يختار واحد الزوج من هذوك الربعه اللي عطيتكم. سيت لي لوازير دي زونفون. هنا غنذكروا الهوايات ديال الاطفال، الهوايات ديال الاطفال اللي كاينين في النص، اللي مذكورين في النص. هنا كو فون لي جون كون إل ريست شي زو. يعني شنو تيديروا الاطفال ملي تيكونوا لا شنو تيديروا الناس ملي تيبقاو في الدار. حيت كاين جوج حوايج، كاين الناس اللي كتخرج نهار الحد كتخرج، وكاين الناس اللي كتجلس في الدار. هذيك الناس اللي كتجلس في الدار شنو تدير؟ دونك سيت لي لوازير دي زونفون. دونك لي زونفون هنايا مذكوره في الفقره الاخيره. ils font du sport تيديروا الرياضه، جو دان انسترومون دو ميوزيك، براتيك لا ليكتور. هادشي كلشي شرحته. هي الفقره الاخيره هي هادي، راه هي نيت جبت منها الاجوبه. 8 ils préfèrent faire du bricolage. قلنا تعجبهم اللي يديروا البريكولاج. lire ou regarder des émissions télévisées، ولا كيتفرجوا في التلفازه. دونك هادو هما لي كيستيون تاع اليوم. نتمنى انكم تكونوا استمتعتوا استفدتوا، ويكونوا عندكم دي الوزير تديروهم فوق الفاره. نقول لكم au revoir.